نحن قلنا بفخر واعتقاد إننا خدام موسى والجواد. هذه الجنة لا جنة عاد، هذه جنة موسى والجواد. أزلفت للمؤمنين المتقين، فادخلوها بسلام آمنين، هي حصن وملاذ للعباد، هذه جنة موسى والجواد. روضة تحرسها عين السماء، هبطت فيها قلوب الأنبياء، وإذا ما المرء أفضل الدعاء، سوف يأتيك من الله نداء، ووضعنا عنك وزرك الذي أنقذ ظهرك، ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك. أنت في الفردوس لا ذات العماد، هذه جنة موسى والجواد. روضة زينها رب الرؤوف، دانية للملا فيها القطوف، أنبياء الله تأتيها صفوف، وبها الأملاك تسعى وتطوف. صنت يا زائر قدرك، ورفعنا لك ذكرك، صنت يا زائر قدرك ورفعنا لك ذكرك. زرت روضا زينت فيها البلاد، هذه جنة موسى والجواد. إنما الحج لدى البيت الحرام، حجة واحدة في كل عام، هنا كعبة موسى والمقام، كل يوم فيه حج للأنام. يمموا ربا بصيرا، واذكروا الله كثيرا، يمموا ربا بصيرا واذكروا الله كثيرا. خدمة الزائر باب للمراد، هذه جنة موسى والجواد. هذه الجنة لا جنة عاد، هذه جنة موسى والجواد. صلى على محمد. السلام عليك يا أبا عبد الله، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك.
عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ورحمة الله وبركاته السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام السلام على أبي الفضل العباس وعلى أخته الحوراء زينب السلام على سفير الحسين مسلم بن عقيل ورحمة الله وبركاته اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كن لوليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة يا الله وقائدا وناصرا ودليلا اللهم اجعلنا من أنصاره وأحوانه ومن الموفقين لرؤية وجهه المقدس يا رب العالمين إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير برحمتك يا أرحم الراحمين إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلى أرواح أموات خدمة الإمامين الجوادين عليهما السلام أموات الزائرين المشاهدين إلى أرواح شهدائنا الأبرار وعلمائنا الأعلام من لم يذكرهم ذاكر نهدي للجميع ثواب الفاتحة مع الصلوات اللهم صل على محمد وآل محمد الفاتحة جزاكم الله خير